استكمالا لموضوعنا عن القواعد القانونية المكونة لعقد إعادة التأمين، واللي شرحنا منهم 4 قواعد في الحلقات السابقة، هتلاقوهم قدامكم على الشاشة، وهتلاقوا الروابط الخاصة بيهم في وصف الفيديو. حلقة اليوم والحلقات القادمة هنخصصها للقاعدة الأخيرة في تكوين عقد إعادة التأمين، وهي المستندات المطلوبة لضمان توثيق العقود أو تحقيق يقين العقد أو Contract Certainty. فقبل عام 2001 كانت بيئة العمل أكثر مرونة، وخصوصا في إصدار وثائق التأمين بما يشملها من الصيغة النهائية للعقد أو الوردنج. وكانت أغلبية وثائق التأمين ضد الحرائق بتغطي أضرار الحرائق والانفجارات الناتجة عن أي سبب، مع استثناءات معينة مثل أخطار الحرب والحرب الأهلية أو الاضطرابات المدنية، ولم يكن الإرهاب مستثنى في بنود استثناءات الحرب. ولذلك كانت الخسارة أو الضرر الناتج عن الإرهاب مغطى في الوثائق الأصلية وكمان عقود إعادة التأمين. كانت حادثة الهجوم على برجي التجارة العالمي في 11 سبتمبر 2001 بما فيها من جدال ودعاوى قضائية مقدمة ونقطة تحول لعدد كثير من التغييرات الهامة في سوق التأمين وإعادة التأمين، وما زالت موجودة حتى الآن، ومنها ظهور مفهوم يقين العقد أو Contract Certainty، الذي لا يحمي فقط المؤمن له ومكتتبي شركة التأمين وإعادة التأمين، ولكن أيضا سماسرة إعادة التأمين، وحنعرف ليه بعد قليل. فما الذي حدث في سوق التأمين وإعادة التأمين وقت حدوث كارثة الهجوم على برجي التجارة العالمي؟ وما هو مفهوم يقين العقد؟ كل ده وأكتر هنتكلم عليه في حلقة اليوم. أهلا بكم أعزائي، ومعاكم نادية صالح على قناة تأمين جورو. وكانت البداية بأن قامت شركة سيلفرستين بروبرتيز المؤجرة لبرجي التجارة العالمية بالحصول على تغطية للممتلكات بالتزام قدره 3.5 مليار دولار، موزعة على عدد من وثائق التأمين وعلى عدد من الشرائح على حوالي 22 شركة تأمين وإعادة تأمين عالمية. وحدث الهجوم في 11 سبتمبر 2001، وارتبكت أسواق التأمين وإعادة التأمين ليس فقط نتيجة ضخامة الحادث، ولكن أيضا نتيجة عدد من العوامل، ومنها 1. الافتقار إلى وجود وثائق تأمين وإعادة تأمين موثقة قبل بدء التغطية نتيجة صعوبة عملية إعادة التأمين وتعقيدها. 2. وجود أكثر من نموذج لتوزيع إعادة التأمين ما بين البليسنج سليبس والبايندرز مختلفين في بعض الشروط وفي هيكل تغطية الممتلكات. 3. عدم اكتمال صيغة العقد النهائية وقت حدوث الهجوم. وأخيرا وأهم سبب كان عدم الوضوح والغموض الكبير في تعريف كلمة حادث أو occurrence في نماذج التوزيع أو في البليسنج سليبس الذي قبله معيدي التأمين. ولذلك رفعت الدعاوى القضائية من شركات التأمين وإعادة التأمين على تحديد قيمة التعويض.
ففي بعض نماذج إعادة التأمين كان التعريف للحادث الواحد محددا إلى حد ما، ولذلك حكمت هيئة المحلفين لصالح عدد من شركات إعادة التأمين بأن الهجوم الذي نفذته الطائرتان المختطفتان كان حادثا واحدا، أي تتجمع فيه كل الخسائر والأضرار ويتم التعويض على أنه حادث واحد وليس حادثين، بالتزام إجمالي قدره 3.5 مليار دولار، وهو التزام الوثيقة بغض النظر عن الفترة الزمنية أو المنطقة التي حدثت فيها هذه الخسائر. ولكن المشكلة الأكبر كانت في أهم نموذج لإعادة التأمين المسمى ويل بروب 2000، فكان في تحمل مرتفع للعميل، وبالتالي كان تعريف الحادث أو occurrence واسع جدا ليشمل سلسلة من الأحداث والخسائر. وبناء على ذلك أقرت هيئة المحلفين على أن تدمير البرجين بطائرتين منفصلتين في وقتين منفصلين كان حادثين منفصلين، وأن شركات التأمين وإعادة التأمين ملزمة بدفع حصتها من هذا التعويض على هذا الأساس، أي دفع التزام الوثيقة مرتين، أي 7 مليار دولار. وفي النهاية ونتيجة اختلاف تغطيات إعادة التأمين تم دفع ما يقرب من 4.5 مليار دولار كتعويض إجمالي من هذا الحادث. أثارت هذه الحادثة موضوع هام جدا، وهي أن كل الخسائر الناتجة عن الكوارث الكبرى غالبا ما تؤدي إلى التقاضي، لأن الخلاف بيكون ليس في صياغة عقد إعادة التأمين ولكن في تفسير بنود العقد نفسه. وهذا يبين أهمية مراجعة عقود إعادة التأمين والتأكد من فهم شروطها قبل التوقيع عليها، لأن ذلك يضمن تقليل المخاطر لشركات التأمين وإعادة التأمين، لأنها بتكون غير متأكدة من حجم الأخطار التي تقبلها، وبالتالي عدم قدرتها على تخصيص رأس المال بشكل صحيح. وأيضا لسماسرة إعادة التأمين الذين يتعرضون لمخاطر الخطأ والسهو errors and omissions عندما تكون الصياغة النهائية للعقد غير واضحة أو غير موجودة، لأن عادة هذه الشركات بتكون لديها وثائق Professional Indemnity بتغطي أخطاء ممارسة المهنة. زي ما احنا متعودين في قطاع التأمين أنه بعد حدوث حادث كبير بيتم اتخاذ إجراءات تصحيحية للتقليل من آثار هذا الحادث إذا تكرر في المستقبل. فكان من أهم نتائج حادث البرجين ما يلي: ظهور مبادرات في دول مختلفة وأهمها سوق لندن واللويدز لزيادة مفهوم اليقين القانوني فيما يتعلق بمعاملات إعادة التأمين والتقليل من المشاكل المتعلقة بتفسير بنود عقد إعادة التأمين، وذلك من خلال توفير أساس سليم لتفسير متسق بوجود قواعد موحدة لقانون إعادة التأمين ونظام موحد ومجموعة من المصطلحات الموحدة في العقود. التأكد من أن كل أطراف التعاقد على دراية كاملة بكل أركان عقد إعادة التأمين ويتفقون على تفسيرها قبل بداية الخطر. العمل على توفير وثائق التأمين وإعادة التأمين في وقت قصير وقبل تاريخ بداية الخطر. التأكد من أن القانون والاختصاص القضائي وشروط التحكيم موجودة بشكل واضح وكامل في عقد إعادة التأمين وفي الوثيقة الأصلية. وأخيراً أن يتم تخصيص جميع الواجبات المتعلقة بالغطاء التأميني بشكل واضح بين أطراف العقد، بما في ذلك معالجة تغييرات العقد وإنتاج المستندات ومعالجة التعويضات. وباختصار فإن مفهوم يقين العقد هو توفير الوضوح لكل من شركة التأمين ومعيدي التأمين بشأن شروط وأحكام العقد بحلول وقت تنفيذه،
أي أن كل أطراف التعاقد سيكون على علم مسبق بالمنتج محل البيع وتسعيره، وأيضا بالتوقيت الخاص بعملية البيع، أي توقيت سريان الوثيقة دون أي سوء فهم، مع تقديم كل مستندات التعاقد على الفور بعد ذلك. ونختم حلقة اليوم بمقولة أو نصيحة شهيرة من وارن بافيت رئيس شركة بيركشير هاثاواي، كتبها في نوفمبر 2001 إلى المساهمين، حدد فيها 3 قواعد أساسية لإدارة شركة التأمين، والتي رأى أن عدم الالتزام ببعضها قد أدى إلى خسائر فادحة لشركته جنرال ري في ذلك الوقت. وهذه القواعد ما زالت صالحة حتى الآن، وخصوصا لمكتتبي التأمين. وهذه القواعد هي: لا تقبل إلا المخاطر التي يمكنك تقييمها بشكل صحيح. حدد الأعمال المقبولة بطريقة تضمن عدم تعرضك لأي تجميع للخسائر aggregation الناجمة عن حادث واحد أو من أحداث ذات صلة من شأنها أن تهدد ملاءتك المالية. وأخيرا، تجنب الأعمال التي تنطوي على مخاطر أخلاقية، فلا يمكنك كتابة عقود جيدة مع أشخاص سيئين بغض النظر عن معدل الخسارة الموجود في التغطية. وفي النهاية، إزاي نتأكد إننا حققنا يقين العقد وما هي أهميته؟ هنكمل الموضوع في الحلقة القادمة إن شاء الله. تابعونا على قناة تأمين جورو، وما تنسوش تفعيل جرس التنبيه، ونشوفكم على خير إن شاء الله. مع السلامة.